السلام عليكم. بسم الله، بديت على النبي صليت عليه افضل الصلاة والسلام. مرحبا بكم، ان شاء الله تكونوا لاباس. شهتني هاد الزروديه مع هاد الحشيش تاعها ولا الورق الاخضر مع هاد الحبات تاع الكابويه. هاد الكابويه اللي درتهم كيف كيف فيديو، مرة اخرى نوري لكم الفيديو تاعها. جاني الفيديو طويل بزاف، لا غالب. درت لكم اليوم تاع زروديه. زروديه كي تكون في وقتها تكون بنينه وحلوه. شوفي الشكل واللون تاعها وشحال حمراء وهايله. زروديه تتباع في كل وقت، بصح في وقتها تجي خير وبنينه. غسلتها من التراب تاعها وقسمتها ونبدا نقشر فيها ولا نكرد فيها. الوصفات بزاف تاع زروديه مالحة والحلوه. المالح نديرو بها السوائل، نديرو بها شوربة، حريره، bouillon، انواع بزاف. والحلو كيف كيف نديرو المعجون، نديرو المشروبات، ال jus يجي هايل وبنين. انا نكمل نقشر زروديه حتى نكملها. هاد الحطبه ولا القصبة كل واحد كيفاش يسميها نحيها، هي اللي تبيض لك زروديه كي تكون حمراء لازم تتنح. كاين حبات فيهم وكاين لا، اللي فيهم نحيهم. انا بعد ما قسمتها عشوائي، ماشي لازم قسميها كيما تحبي، راح يطيب كلش ويذوب. هاد الزروديه طيابه، طيبتها غير في طنجره، درت لها الماء. الا كانت قاصحة ديريها في كيكوطه. درتها على نار قليله وخليتها طيب. بعد ما طابت صفيتها، جاني نص كاس ما حبيتش نرميه، زدت مرقته خسارة يجي هايل وبنين. شوفي طيابها شحال طري. رحيتها بالبرا ولا رحيوه، واش عندك رحي حتى تولي هكذا رطبه. وجدت هاد الكيسان ولا ال gobelet اللي نخبو فيهم زروديه. انا شوفي ما درت لا ملح لا سكر في الزروديه، حنخبيه كيما راه. انا حتى تعرفي واش راح طيبي باش ديري، ماشي من بعد ديري السكر تجي طيبي المالح تكون حلوة، ولا تجي ديري الحلو تلقايها مالح. لا لا، كي تخرجي باش ديري السكر ولا الملح واش راح طيبي، وديري في ال gobelet باش اللي تخرجيه طيبيه، ماشي ديري في حاجة كبيرة وتبقاي تخرجي وتدخلي. لا لا، انا ديري في ساشيات لعياتك، ديري في هذا الكاس تجيك الخدمة سهلة ونقيه. شوفوا ميمتكم الثانية كيفاش يتسهل عليكم الخدمة. زيدي طوي هذا ال sachet باش كي تبسطيها ما تخرجلكش ولا تسيح لك. ديري لها ال agrafeuse، ماشي لازم agrafeuse، انا ما نخيط بالبره والخيط بالك وتضحكوا على ميمتكم. انا وريت لكم تدبيرتي باش تتعلموا منها وتسلكي بها راسك، ماشي لازم، ماشي كل حاجة بالتاويل. وش جات سلكي راسك. هذه خرجي منها الهواء. وهاد الطريقة توالم اللي ما عندوش البلاصة في المجمد، تجي هايلة. بسطيها، انا تعجبني هاد الطريقة ونديرها، ما تشدليش البلاصة في المجمد. هاد الزروديه كي تخبيها توالم اللي البناتي والخواتاتي اللي يقراو ويخدموا ما عندهمش الوقت، تجيكم سهلة في الطيابات. ماشي كي تحبي طيبي تروحي تشري وتنقي وحالتك حاله هكذا خير. ان شاء الله برك تدعي لي. بقات لي هاد ال sachet الاخراني وريتها لكم، تحبي ديريها في الباطه يجوكم ساهلين ان شاء الله. برك ادعوا لي. نقول لخواتاتي وخاوتي وليداتي اللي دخلوا القناة جدد، اهلا وسهلا بكم ومرحبا. وكتبوا لي واش رايكم في قناتي والفيديوهات نتاوعي. نقول لكم بصحتكم، صلوا على النبي والسلام.